للراس فيها خويا دي غير المال. Take it easy توضع الزبيرة ما جات لاقو بحال بصارة. Independent solo squad، بلاد البارو دايرين لا ما كاين بلا تاكولا بلا غير كيلا في دي كلها. طلينا القراية درنا الراب تا دابا الراب ديرو كيلا ما لا باليش. كلشي دايس موتي ذكرو بالخشي النار هما اللي دايرين life هذا عايشين فلاكا ما كاين. السلام عليكم يا اساطير، هاينين ليا مرتاحين، كلشي مزيان، نتمنى كاملين تكونوا بخير. معكم خوكم عصابي من قناة اش 43، وكيف ما طلبتوني انني نرجع للسكريبتات، اليوم الدراري رجعت واحد الرجعة اللي غتكون قوية ومفرقعه ديال بصح. اول حاجة غنخرج من ال compte ال officiel ديالي وغندخل لل compte ال bot اللي ما نحتاجوش بطبيعة الحال. Donc كيف ما طلبتوني انني نجيب لكم script OBB headshot، تقريبا 90% headshot مع الطروات ديال اللي كيتبين لك مكان العدو. السكريبت نتاع اليوم: طلع ال aim غادي حمر، الا بغيت تضرب الصفر اخويا ضرب في الكرش راه غادي بالصفر، يعني واحد السكريبت اللي مقاد مزيان. Donc الشباب، كاينه واحد الملاحظة اللي هي بسيطة ونبغي ناكد عليها دائما، نبغي ناكد عليها. هذا الملف هذا يعني راه قوي بزاف، headshot راه الدراري قوية بزاف، لذلك حاولوا انكم ديروه في الحساب الاحتياطي نتاعكم او اللي في حساب bot، متفاهمين؟ باش نكونوا خوت. يعني ال compte officiel ديالك ولا الحساب الرئيسي ما ديرش فيه هذا الشيء. كيف ما شفتني انا في الفيديو، خرجت من الحساب الرسمي ولا الرئيسي ديالي ودخلت لهذا الحساب اللي ما كنحتاجوش بطبيعة الحال، حيتاش سكريبت قوي قوي بزاف الشباب، متفاهمين؟ قضية ال blacklist، من البارح وانا قصار بالملف هذا حتى اليوم الصباح، ولحد الساعة مازال ما طاحتش في ال blacklist، يعني قارينا مازال ما عاقدش لينا بهذا الملف هذا، متفاهمين في هذا ال plan هذا؟ Donc الدراري، بقات لي حاجة واحدة اللي هي طريقه التركيب. طريقه التركيب خصكم تركزوا معايا مزيان باش نوضح لكم ال plan كي داير. اما الملف غتلقاوه في اول تعليق مثبت، راه حطيت لكم الرابط نتاع الملف، والناس اللي ما كيعرفوش يحملوا الملف خليت لكم كذلك في اول تعليق مثبت رابط نتاع واحد الفيديو يشرح لك كيفاش تحمل الملف. يعني الامور بسيطة للغاية الشباب. كيف ما كتشوفوا حاليا راه كندخل وكنعاود نخرج وكنعاود ندخل وكنعاود نخرج وكنفايتي، ما كانش ال blacklist. Donc الشباب، ديروا هادشي في كونطات ما تحتاجوهاش و let's go نكتشفوا طريقه التركيب. كيف العادة الاصدقاء، غنجيو ندخلوا للتطبيق نتاع الزارشيف، متفاهمين؟ هنا اول حاجة اللي هي ضرورية غتمشي للاندرويد، هذه راه ضروري غدير هذه الخطوه. من بعدها غتمشي لل OBB، هنا غتلقى عندك الملف نتاع فري فاير العاديه، متفاهمين؟ غتضغط عليه واحد الضغطه مطولة وغدير ليه copier، ضروري دير ليه copier، متفاهمين؟ غتنزل هاد الدائرة خضراء وغتضغط عليها، وهنا غيتلصق معك الملف الاساسي نتاع اللعبة اللي هو هذا. شفتوا هاد الدراري؟ في الاخر غتلقاو فيه copier، هذا هو الملف الاساسي نتاع اللعبة. Donc حنا شنو غادي نديرو؟ غنطلعوا للملف اللي عندنا الفوق. تبع معايا مزيان باش ما تلقى حتى شي مشكل. هذا الملف هذا الا ضغطنا عليه وفتحناه، غتركز معايا في اخر اربع ارقام. مثلا انا عندي 6001، انت غتركز هنايا شنو عندك هنا، غتركز على الارقام اللي عندك باربعة غتحفظهم، متفاهمين؟ غنخرجوا من هنايا وغنشدوا هذا الملف هذا، نضغطوا على اليسار ديالو، نضغطوا على المربع اللي كان الفوق وغنديروا supprimer او لا حذف. من بعد ما درنا هذه الخطوة هذه، غنمشيو الشباب الاول اختيار اللي غيكون عندنا هنا الفوق، غنضغط عليه، غنمشيو mémoire de l'appareil وغنمشيو ل download. هنا غتلقى عندك الملف اللي حملته من اول تعليق، هو هذا نتاع ال headshot. غتضغط عليه ضغطه واحدة وغدير ليه extraire ici او لا استخراج هنا. بالنسبة لكلمة السر كلها غتكون حروف كبار، غتكون عصبي 200 ك. ها انتم الدراري غنوضح لكم الامور، هذه هي كلمة السر كلها حروف كبار. هنا غتضغط على OK، غيبدا يستخرج معاك الملف. هنا غتركز معايا واحد شويه، راه الامور بسيطه. غتدخل لهذا اول ملف، غتدخل ليه بحال هكا. هنا الشباب غنزيدو ندخلوا لهذا الملف الاول هذا اللي كتشوفوا فيه هنا، غتفتحوا باش نوضح لك الامور. هنا كيف ما قلت لكم انا déjà كان عندي اربعة ديال الارقام هما 6001، اذا هذا الملف هذا عادي غادي يشتغل معايا بدون مشاكل، متفاهمين؟ اما مثلا اخويا انت الا كان عندك في الاخر مثلا 5999، شنو غادي دير؟ غتدخل هذا الملف وغادي هاد الاربع ارقام هادو وغادي تغيرهم. هنا غتحط الارقام اللي كانوا عندك الاصليين، مثلا كان عندك 5999 غتحطها هنايا. من بعد ما غتعدل الملف نتاعك، اشنو غادي دير العزيز؟ غترجع مرة واحدة للخلف، غتشد هذا الملف، الضغط على اليسار ديالو والضغط على المربع، غدير له copier، غتمشي لاول اختيار، غدير mémoire de l'appareil، تمشي لاندرويد وغتمشي ل OBB. وغتضغط على هاد الدائرة خضراء، وهنا غيتلصق معك الملف. صافي، سير دخل ل Free Fire، غتلقى راسك مزيتها، يعني سكريبت شغال 100%. بالنسبة للاصدقاء اللي غيسولوني: خويا عصبي، كيفاش نديروا طريقه الازالة او الحذف؟ ها انت ركز معايا مزيان. غتجي ال Android، غتمشي ل OBB، هنا غتلقى عندك هذا الملف هذا، شفتوه الشباب؟ غتضغط على اليسار ديالو ولا تضغط، المهم ضغط عليه ضغطه مطولة وغدير ليه supprimer. بهذه الطريقة غتكون حذفت السكريبت. غتجي الملف الاساسي نتاعك، دير واحد الضغطه مطوله، دير له اعاده تسميه. هنا غتحذف هذا الشيء هذا اللي كاين في الاقواس، غتحذفو كامل. هنا غتضغط على OK، صافي، وغدير واحد التحديث للشاشه بحال هكا، وبهذه الطريقة تكون رجعت الملف الاساسي نتاع اللعبة نتاعك.